السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبار حضراتكم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هناخد مع بعض درس خفيف إن شاء الله، يا رب نستفاد منه جميعا، وهو بلجن بديل للريال كلون. يعني هو شامل شوية، اللي هو تحس إن هو واخد سويت وواخد من الباث بي فورم وواخد من الريال كلون. تمام. طب تعالوا نشوف. يعني مثلا أنا يعني طلعت النتائج ديت من البلجن ده. تمام. دي اول حاجه كانت عباره عن كده. ده من صوره. دي كانت الصوره اللي المفروض اللي انا طلعتها، حولتها من صوره ل 3 دي. طبعا اللي ما حضرش معانا الفيديو بتاع تحويل من 2 دي ل 3 دي بالفوتوشوب، يا ريت هتلاقيه على القناه ان شاء الله. برضه هسيبه لك في لينك الديسكربشن بتاع الفيديو. تمام كده. فانا بناء على هذا الاساس اخدتها وعملت بهذا الشكل، عملت هذا الشكل. طيب، وبرضو خدت برضو من نفس الصورة. تمام. وعملتها ماتيريال ديفيوز اوباستي. تمام. وطبعا ده بلان عادي. يعني مثلا احنا لو جينا شفنا البلان اهو. تمام. دي برضو نفس فكرة ال- التانية، بس بدل ما اعملها موديلنج عملتها بالماتريال. تمام كده. تمام جدا. ودي لو انت مثلا حضرتك عايز تشتغل على كورنيشة بالتقل ده، او باللي هو بالشغل اللي فيها ده والتفاصيل اللي فيها ديت بدون ما تعمل سيمتري. كنا زمان نقدر ان احنا نعمل سيمتري من موديفاير وتقعد تلف حوالين الفراغ بتاعك. تمام. او ان انت تشتغل بسويب وبعد كده تقوم جاي موزع الزخارف ديت واحده واحده حوالين اللاين بتاعك. تمام. فاحنا على طول بضغطه او ضغطتين خلاص، يعني اصبح عندنا الشكل ده. برضو تمام. يعني ده كان شكل ستريت، ده هنا برضو شكل تاني مموج او يعني عشوائي، شكل عشوائي اكثر. تمام. ف ودي كمان من ضمن المكتبات. يعني كمان البلجن ده في مكتبه، هو اي نعم مش كبيره، ولكن في مكتبه صغيره بحيث ان حضرتك تقدر انت تستخدمها. وهنشوفها دلوقتي وهنتعرض لها، وهنتعرض لكل البارامترز بتاعتنا في البلجن ده. طيب مبدئيا كده البلجن ده اسمه ايه؟ اسمه فوجن. تمام كده. بلجن اسمه كي ستوديو فوجن. تمام. ممتاز. طيب عندنا والله مثلا وليكن سلم بهذا الشكل. تمام. اختصارا للوقت انا ايه عملت سلم. يعني هنا رحت ستيرز. تمام. واخترت سبايرال ستيرز وعملت هذا الكلام. وبعد كده خدت منه السيجمنت بتاعته، فاصبح عندي كل واحده طبعا على حده. لو انت حضرتك عايز تستخدمهم كل واحده على حده، او لو انت حضرتك عايز تستخدم الاثنين مع بعض، يعني الاثنين هاندريل يبقوا مع بعض. تمام. فدي مش مشكله. انت ممكن دلوقتي نعمل اتاتش. تمام. لهذا اللاين، وتيجي تقول له والله اثنين كده عملوا اتاتش مع بعضهم. تمام. وهناخد وليكن مثلا حاجه بهذا الشكل اللي هو الهاند ريل ده. تمام. ونيجي نقول والله انا عايز ادخله، بس انا ممكن اخده بقى. يعني عارف انت ممكن بدل ما ده اصل ان ده بتاع ده، فانا هدخل واحد جديد تاني اقول له والله اديني هنا اللي هو رقم 2 ده. تمام. واقول له كده زي امبورت. تمام. واجي اقول له والله امسك لي ده وامسك لي ده واعمل لي الباقي هايد سelection عشان خاطر الدنيا تبقى خفيفه شويه معانا. تمام. وهنمسك ده كده وهنيجي نقول له دلوقتي انا عايز اطبق الكلام ده على اللاين ده، امشيه ازاي؟ فقال لك بمنتهى البساطه تروح على من اول قائمه. تمام. بدل ما تستخدم الستاندرد بارامترز بتاعتك، لا، هستخدم حاجه اسمها كي ستوديو في في اللي هو الشغل ده. تمام كده اهو. تمام جدا. وهتيجي تقول له فوجن، وهتيجي تقول له والله نرسم البلاجن بهذا الشكل. ونخش بقى نيجي نقول له بيك. هنا بيقول لي بيك الجيومتري بتاعتك، يعني في الصندوق ده هيقول لي اي جيومتري بتاعتك انت عايزها هنعمل لك عليها بيك. تمام. فانت حضرتك بتدوس بيك وبتختار عفوا احنا نسينا ان احنا نطلع الكلام ده نعمله 3 دي. تمام. فهنيجي نقول له والله مسكنا الكلام ده، وهنيجي نقول له هنا اتاتش مالتي، وهنا هنيجي نقول له هنا ثواني. نيجي نقول له هنا ايزوليت، وهنيجي نقول له هنا امسك دي كده لوحدها. نيجي نقول له اتاتش مالتي. تمام. هناخد بهذا الشكل.
تمام جدا ممتاز. اكسترود وطول طلعت بهذا الشكل، نيجي نقول له والله مثلا وليكن بهذا الارتفاع مثلا. تمام جدا. كده عندي الهاندريل بتاعي اصبح جاهز ان انا الفه على على السلم بتاعي. هاجي اقول له والله هختار دي، وهاجي اقول له بيك. شفت احنا من شويه لما جينا من بيك وهو 2 دي ما عملوش بيك، لكن دلوقتي عمل له بيك واصبح اسمه شيب شيب 004. تمام جدا. هنا طبعا لو انت حضرتك عايز تجيب من الجاليري بتاعتك اللي انا قلت لحضرتك عليها، اللي هي يعني يعتبر كام شكل بس موديل، في برامج اهي، وفي شويه زخارف بسيطه، وفي كورنيشتين بتفاصيل او 3 كرانيش بتفاصيل. تمام. وفي هنا برضه السويب بروفايل اللي هو اللي واخد ما بين السويب والريل كلون زي ما قلنا من شويه. تمام. ده بمنتهى البساطه. هاجي اقول له والله هنا فول مش، هنا انا هخليها الاول بوكس. ليه؟ عشان خاطر يوريني الاول شكل البوكس وهو مطابق على شكل اللاين. تمام. فبالتالي الدنيا هتبقى يعني اللي هو ايه، هتبقى اخف شويه، وفي نفس الوقت هبقى شايف الشكل عامل ازاي بس بدون ما شايف تفاصيل. تمام. فتعالوا نشوف كده مع بعض دلوقتي. انا والله هقول له ايه، عملت بيك للجيومتري، هعمل بيك لل للباث بتاعي او للممر او لللاين اللي انا عايزه يمر عليه الكلام ده. طب تمام اهو. شوف هنا بدأ يوزع لي، لان انا رابط الاثنين ببعض، الاثنين اللاين دول مربوطين ببعض، يبقى اللاين ده اللي هو ده، واللاين ده اللي هو ده. تمام جدا. طب انا مش عايز الفروقات دي كلها، وكمان ده جايبها لي نايمه. طب انا اعمل ايه؟ انا عشان خاطر اعدلها بدل ما هي نايمه كده اهوت، هاجي اقول له والله روتيشن على زاويه 90. تمام. بمنتهى البساطه. شوف اهو كده ايه، كده وقفها لي في اتجاه اللاين بتاعي. طب المسافات دي كلها انا مش عايز المسافات دي كلها، اعمل ايه؟ قال لك في هنا حاجه اسمها فيلنج. ده الديستريبيوشن بتاعك بدل ما تخليه كولون خليه فيجن. تمام كده اهو. ده بمنتهى البساطه. تمام. بدات تقرب من بعضها. طب ايه تاني؟ قال لك الديستنس ديت هنا طول ما انت عايزها عايز تبعد، شوف اهو بيبعدها لك. طول ما انت عايز تقرب، احنا في حالتنا دي ممكن نخليها صفر مثلا. تمام. بهذا الشكل. تمام. طب انا شايف فيه كسرات، والكسرات دي مش تنفعني. تمام. طب ايه الدنيا؟ قال لك اما ان حضرتك تشتغل على اللي هو الهاندريل ده، وتيجي تحوله اديتابل بولي وتزود عدد السيجمنتس فيه. تمام. وده برضو يفضل يعني عشان خاطر الشكل ما يبصش منك. تمام. او في برضو خيار تاني، ولكن ده مش دايما بيظبط معاك. في خيار تاني اللي هو ايه، اللي هو الانتربوليشن. تمام. الانتربوليشن بتاعك ممكن تخليه مثلا وليكن 10 او 20، ممكن حتى 100. تمام كده. عشان خاطر طبعا كل ما بتزود الانتربريشن بتاعك، كل ما عدد السيجمنتس بتاعك بيزيد، فبالتالي الدنيا بتزيد اكتر معاك، وبالتالي الدنيا بتهنج معاك شويه. تمام. فانت تعمل ايه كده؟ خلاص كده الدنيا تقريبا ظبطت. ما فاضلش غير ان احنا نقول له والله اديني بدل البوكس ده نخليه فول مش. طبعا هتهنج معاك شويه، يعني الفايل ممكن يهنج معاك شويه طبعا، ان انت بتتكلم انتربريشن عامله كتير. فهمتني ازاي؟ فبالتالي هتلاقي يعني الدنيا تقلت معاك سيكه صغيره، ولكن البلجن دوت يعني تحس ان هو يعني ممتع جدا. ما فيهوش تفاصيل كتير. مجرد بس ان انا عشان بشرح لحضراتكم الاوامر اللي حضراتكم هتستفيدوا منها، او اللي احنا نقدر نشتغل عليها، وهنكمل لسه بقيتها بس نخلص بس من التهنيجه اللي موجوده بس على الفايل. هتلاقي الدنيا ان شاء الله ظبطت معاك اكتر وبقت اسرع شويه. بس هي مجرد ما بتحول من بوكس لفول مش، بتلاقي الدنيا بقت بهذا الشكل. طيب يا شباب، دلوقتي اهي كده الدنيا طلعت معايا اهي زي ما حضراتكم شايفين، ولكن في عندنا شويه تعديلات بسيطه. تمام. مبدئيا كده اهوت الكلام مش ماشي على اللاين، يبقى احنا نيجي نقول له ايه؟ نيجي نقول لينك تو سبلاين. تمام كده اهو، عشان خاطر يمشي لنا السبلاين كله حته واحده. تمام. طبعا انا قللت، يعني انا محتاج ان انا بس ايه ازود الانتربوليشن سيكه صغيره. يعني انا قللتها، رجعت قللتها تاني. هاجي اقول له والله مثلا تكون بهذا الشكل. تمام زي ما حضراتكم شايفين كده اهو. طيب عندنا برضو حاجه تانية انا كنت مظبطها في الاولانيه، تمام، وما ظبطتهاش في الثانيه، اللي هي ما ظبطتهاش في دي. ايه هي؟
ان انا هاجي اقول له والله انا لما بعدل هنا هو هيعدل لي هنا. يعني مثلا حضراتكم شايفين ان هو الفرق بتاع الدخله ديت. لو جينا زودنا شويه هنا حضرتك شايف ان في هنا ايه، زي ما يكون مسافه مش هتنفع برضو تضغط مهما عملنا. فهنقول له ايه، ممكن انت تحلها، تيجي تقول له والله المسافه ديت ممكن ننزل هنا بالديستانس. تمام، بدل ما هي كده هقول له سالب مثلا 1. ولكن برضو انا مش تبقى محلوله، الكلام مش هيتحل قوي. فهمتني ازاي؟ يعني في مثلا نقط زي كده هو الرجول بتاعتها اتلغت. طب وبعدين، طب يعني احنا عايزين الرجول. تمام، فبالتالي مش هينفع ان احنا نقوم جايين مقللين الديستانس. هو احنا هنقلل الديستانس بس في احيان واحيان، يعني في اوقات هنقللها واوقات تانية هنخليها زيرو. تمام، رجعت زي ما كانت. يبقى الحل عندنا ايه؟ الحل عندنا ان احنا ممكن نقللها يعني باقل حاجه. تمام، زي ما تقول مثلا حاجه زي كده. تمام، طبعا هو بيهنج شويه لان احنا عاملينه على مش فايه، فلازم حضرتك تكون يعني اللي هو واخد بالك من الكلام ده، هو ان هو بيهنج ليه يعني. تمام، اهو زي ما كده دي اتلحمت اهي زي ما حضراتكم شايفين، والدنيا بدأت تظبط معانا. هاجي مثلا الف لفه كده هلاقي في بعض التغبيشات او بعض اللي هو دخلات مع بعض وكده. دي ممكن بقى ان انت تعدلها من الموديل نفسه بتاع بتاع ده نفسه. تمام، طيب مش هاجي اقول له والله انا عايز السيجمنت ديت كده. تمام، او الفيرتكس. تمام، وهاجي اقول له اديني ديت كده كورنر، ودي كده كورنر. ممكن دي كلها تتشال اصلا، يعني انا شايف ان مش هيبقى لها لازمه. تمام، ودي كده برضو هتبقى كورنر بهذا الشكل، ودي برضو كورنر. تمام، اجي اقول بهذا الشكل، ودي كده كورنر زي ما حضراتكم كده شايفين تقريبا يعني بهذا الشكل. وارجع اشوف الدنيا اتغيرت ولا لا. ممكن ان احنا نظبطها، لو ما ظبطتش معانا نظبطها من الدخلات بتاعت اللي هو الكلام بتاعنا ده. يعني مثلا ممكن نرجعها تاني صفر، اجي اقول له والله دي خليها لي صفر زي ما كان. خد بالك كمان عشان خاطر انا عامل اكتر من كذا نوعيه، فتلاقي اصلا عدد البوليجونز بتاعي 50 مليون وشويه. هتلاقي حضرتك الدنيا عندك ايه، مش ظابطه. فتمام اهو كده تقريبا الدنيا ظبطت معانا. تمام، باستثناء مثلا ان انت ممكن ايه تبدا، يعني انت بتقعد تظبط تدخل الايه الكلام في بعضه. مثلا ممكن تيجي تقول والله هنا هو مثلا سالب مثلا بهذا الشكل 5 مثلا، وليكن بهذا الشكل. طبعا هياخد معانا ايه، هيهند معانا سيكا وهيظبط الدنيا. او زي ما حضراتكم شايفين الدنيا ظبطت معانا اهي بهذا الشكل. طيب تمام، كده كده انت هتديله لون اسود، فالموضوع هيبقى راكب معاك عادي جدا. حتى لو مش تديله لون اسود، اي حاجه اي لون تاني فالموضوع هيبقى عادي معاك جدا. طب ماشي، احنا كده يعتبر ظبطنا الدنيا. تمام، نيجي هنا نشوف مثلا الايه البارامترز بتاعتنا. ده هنا لو عاوز تعمل ريموف للشيب بتاعك، لو عاوز تعمل ريبليس بحاجه تانيه مثلا باوبجكت تاني. ده هنا فول مش او بوكس. دي اهم اتنين اللي تقدر ان انت تستخدمهم عشان خاطر ان انت تخفف الفايل او تزود، او تقدر ان انت تشوف الفايل بالريندر بتاعه بالكلام ده. تمام، تمام جدا. طيب طبعا انت لو عملت بوكس هيترندر بوكس، دي يعني انت فهمتني ازاي. فانت لو عاوز تخفف الفايل هنرجع تاني للفيديوهات السبستراكت موديفاير او الفيري بروكسي. تمام، ان انت ازاي انت تظبط الكلام بتاعك ده. تمام، تمام جدا. طيب ده هنا الاوفست لو انت عاوز تطلع الفراغ او تطلع الاوبجكت وتنزله. يعني دلوقتي ده هنا اهوت برضو البيفوت الالاينمنت اللي هو زي بتاعه السويب. لو انت مثلا دوست تحت هتلاقي الكلام ده اترفع لوحده. تمام، بس طبعا يعني ما ننساش ان هو تقيل ليه، مش عشان خاطر البلجن تقيل، لا، هو عشان خاطر انا عامل اكتر من كذا نموذج في الفايل الواحد. تمام، فالموضوع هيبان ان هو لحضرتك تقيل لكن هو مش تقيل خالص. تمام، تمام جدا. طيب وكده رفعته على اللاين بتاعي. تمام، ده هنا الاوفست لو انا عايز مثلا اقول له اديني مثلا هنا 1/10 بهذا الشكل. طبعا هياخد وقت عبال ما يتحرك. تمام، وهنيجي نقول له هتلاقيه ان هو ارتفع عن السور بتاع السلم بتاعنا اهو زي ما حضراتكم شايفين. تمام، بقى بهذا الشكل. تمام،
وهنيجي نقول له طبعا اندو. تمام كده اهو رجعناه تاني لحالته الطبيعيه. تمام، ولكن هنا خد بالك بقى في هنا برضو حاجه تانية. تمام، اللي هو ايه؟ اللي هو هنا بيجي يقول لك ان الاوبجكت ده هنا خدوا طبعا دي الروتيشن اللي احنا عملنا منه روتيشن. تمام، هنا السايز دي اهم حاجه برضو عندنا، ممكن نتحكم فيها من خلال اللي هو الايه، السايز ده نتحكم من خلال ابعاد الشغل بتاعنا. هنا قال لك يوز اوبجكت سايز، يعني يوز نفس الاوبجكت ده، ابعاد الاوبجكت ده. تمام، لو انت رحت على الميجر، تمام، هيجي يقول لك ان هو يعني الواي 7 من 100 وهنا والاكس 27 من 100. طب انا عايز اكبره، هاجي اقول له ايه؟ اقوم رايح والله بمنتهى البساطه، هاجي هنا اقول له بدل ما تقول لي يوز اوبجكت سايز، لا انا مش عايز يوز اوبجكت سايز، انا عايز ان انا اتحكم في الاوبجكت نفسه عن طريق ان انا بقى ابتدي اكبر الابعاد دي. ومش دي نفس الابعاد اللي احنا شفناها؟ طيب يبقى ممتاز جدا. يبقى انا هاجي اقول له هنا الويدث اللي هو هيبقى بالنسبه لي اللي هو الارتفاع ده، وهاجي اقول له والله اديني هنا 6 من 10 وليكن مثلا اللي هو ارتفاع الهاندرل بتاعي مثلا بهذا الشكل. هنشوف دلوقتي شكله هيرتفع ازاي. طبعا شكله هيبوظ شويه اهو زي ما حضراتكم كده شايفين ارتفع. طب انا عايز بقى ان انا اعمل نسبه وتناسب، يبقى هشوف مثلا والله الصوره دي حجمها كام. يعني مثلا انا عندي هنا فايل انفو. تمام، الصوره دي حجمها 1048 في 270 او 274. يعني اذا ان لو جينا قسمنا ال 1084 على ال 274 يساوي يعني 83. يعني في حاله لو انا عندي واحد يبقى ده هيبقى، او ضلع واحد يبقى الضلع الثاني 3.8 من 10. يبقى انا لو الضلع عندي الثاني 6 من 10 يبقى انا هقول 6 من 10 في 3 و8 من 10. تمام، يعني الضلع هيبقى 2.28. يبقى الابعاد بتاعتنا هتبقى 6 من 10، يبقى الضلع الثاني ممكن نخليه 2.28 مثلا. او زي ما حضراتكم شايفين كده اهو، دي شكل الشغل بتاعنا. تمام، تمام جدا. طيب حضرتك يعني الاثبات من هنا اللي هو ايه، واداني نفس التخانه ديت. انا عايز مثلا ان انا اتخانها، اقول والله مثلا لا انا عايز التخانه ديت تبقى مثلا ايه 0 مثلا 2 مثلا بهذا الشكل. او زي ما حضرتك شايف او كده انت تخنت الكلام بتاعنا اهو، والدنيا ظبطت معانا، وتقدر ان انت تدي له بقى الماتيريال بتاعتك بهذا الشكل، وتبتدي ان انت حضرتك ترندر. هيبتدي طبعا ان هو يرندر، طبعا هياخد وقت سنه صغير او زي ما حضراتكم شايفين. تمام، ده شكل الاوبجكت بتاعنا. تمام، والدنيا ما شاء الله فيها يعني سليمه جدا وزي الفل. تحس ان يعني انه فعلا معمول صح، انه فعلا يعني مش مستاهل. يعني كنا زمان ممكن كنا نعملها بالماتيريال بدون بلجن، ولا ان احنا نلف ولا الكلام زي كده، وتبدا ان انت تتعب في الماتيريال تحط وتعمل يو في ماب وبتاع وكذا. لكن ده بدون يو في ماب على طول الدنيا اسرع فيها. تمام، تمام جدا. ده كده بمنتهى البساطه نفس فكره الهاندريل ده، هي نفس فكره السلم، ولكن بدل ما هو اوبجكت لا احنا هناخده في البلان بتاعنا. ودي انا بفضلها في الاماكن اللي هي الشطات البعيده. لو انت مثلا عندك شط بعيد، تمام، فهتدي له شل يعني زي ما هو كده مثلا الشل بتاعه. تمام، وتيجي تقول له والله اديني ريندر. تمام، فهنجرب والله نقول له والله رندر لي كده الكلام ده. يعني مثلا ناخد دي ونيجي نقول له والله اديني هنا سيف. او زي ما حضراتكم شايفين كده ده شكل الشغل بتاعنا. طبعا يعني انت مثلا لو جيت وقلت والله هنا انا عايز مثلا تبقى بهذا الشكل، ممكن نشوف الكلام ده. شايف حضرتك هنا دي اتخن شويه اللي هو بتاعت الاوبجكت، اتخن شويه من البلان. وده لان احنا عاملين في اللي هو في الشغل بتاع الشل مرفعينه شويه. يعني انت لو حضرتك جيت اخدت بالك مثلا وجينا قلنا والله مثلا نعمل انهايد اول وخدنا دي، قلنا والله الشل ده مثلا لا احنا عايزينه يزيد شويه، وليكن مثلا هيبقى مثلا ايه 1. فانت بتعرضه ان هو يزيد هنا زي ما هيزيد هنا. يعني بص اهو ده زاد معاك على طول اوتوماتيك كده. بس هي الفكره بقى ان انت الشل ما ينفعش تزوده اكتر او كتير، بسبب ان هو هيبتدي يفصل معاك. فانت ممكن تيجي تقول له ايه، يعني شايف جوه ابتدى يفصل اهو، او جوه ابتدى يفصل. احنا هنرندره وهنشوف كده الكلام ده هيبقى ماشي ازاي. احنا مثلا لو جينا قلنا
ناخد جزئيه مثلا صغيره زي كده، وهنيجي نقول له والله ريجون مثلا بهذا الشكل، ونيجي نقول له رندر لي الكلام ده. شفت زي ما حضراتكم شايفين كده اهو، بدات الدنيا تفرق معانا، لذلك او بدات تبقى فيه فرق او جاب ما بين الهاند ريل بسبب الشيل بتاعنا. تمام، تمام جدا. فده ما يستحسنش ان احنا نعمله بهذا الشكل. يعني اخرنا في الشيل مثلا ممكن يبقى 5% زي ما حضراتكم كده شايفين. تمام، هتبقى الدنيا اظرف يعني، وباينه كانها حته واحده. تمام، فبالتالي انا بقول لحضرتك ده يستخدم في اللي هو الجزء بتاع البعيد او في الريندر شوت اللي هي البعيده. لكن لو حضرتك مثلا قدامك شوت زي كده، يبقى تفضل ان انت تستخدم اللي هو الموديل بتاعك. تمام، تختار اي موديل انت حضرتك عايزه، سواء صوره ولا موديل جاهز اساسا 3 دي موديل. تمام، كده كده انت هتحوله ل 3 دي موديل. تمام كده، تمام جدا، ممتاز. ده بالنسبه للهاندريل مثلا. طبعا بقى قيس بقى على كده، لو انت عملت مثلا اي لاين في الدنيا، تمام، وجيت قلت والله مثلا انا عايز ايه، امشي اللاين ده كده. تمام، اي لاين في الدنيا كانه زي الباث دي فورم مثلا، وتبدا بقى ان انت تيجي تقول له والله انا عايز اعمل فيلت بهذا الشكل مثلا. تمام، مثلا كده، وتيجي تقول له والله كده اهو الدنيا يعني ايه اصبحت متعرجه كتير او بشكل عشوائي اكتر. تمام، وهاجي اقول له والله اديني بس ديت كده ايه، مش مشكله، بس واعمل لي اي حاجه تانية عليها بقى، وزع لي عليها شجر، وزع لي عليها زخارف بشكل ما، وزع لي عليها كذا. فهمتني؟ زي كل اللي عليك ان انت حضرتك توزع، تدوس زي ما عملنا بيك وبهذا الشكل، زي ما عملنا برضو في الكرانيش. هنعمل هنا اهو، بس الفرق يعني مثلا انت لو جيت مسكت مثلا ايه ديت، مثلا واحده زي دي مثلا، المفروض ان انا مثلا جيت وقلت ايه، انا عامل هنا اهوت دي عاملها -9 او سالب اللي هو 1/10. لو جيت عملتها صفر، بص اللي هيحصل. بص هنا بقى بدات تبقى فيه ايه، بدات يبقى فيه فروقات. يعني هي مش هتبان غير لما تيجي تقرب لها اهو الفروقات دي. انت مثلا تسيب دي كده، بص شايف الفرق ده. طيب يبقى انت كده اذا، يبقى اذا الفروقات دي بتظهر معاك. تمام، في الكرانيش ممكن، او في بعض الكرانيش، مش في كل الكرانيش برضو. تمام، فانت تعمل ايه، تقوم جاي راجع قايل له ان انا عايزها بهذا المنظر. طبعا ايه، واحد. تمام، الديستنيشن او المسافه بتاعتك خليها واحد. انا -1، عفوا -1 مش واحد، لان انت كل ما بتدوس واحد، تمام، او بتدوس بالموجب، بيبعد لك الاوبجكتس عن بعضها على نفس الخط، فبالتالي انت تقدر ترصهم زي ما انت ما عايز. تمام، كمان برضو بالنسبه اللي هو للخط بتاعك تحت، مثلا لو جيت قلت اهو السبلاين ده. طيب يا شباب بهذا الشكل. طيب تمام، يبقى اذا عرفنا ازاي ان احنا نغير ابعاد، او نغير الابعاد عن طريق السايز. لو انت شاكك في السايز بتاع الابعاد بتاعتك، يبقى انت ممكن تلغي علامه الصح من ديت. تمام، وتعدلها زي ما انت ما عايز براحتك. اما لو حضرتك مش شاكك، او يعني متاكد من البعد بتاع الكورنيشه بتاعتك، او ايا كان الاوبجكت اللي انت حضرتك هتحطه، فبتسيبها يوز اوبجكت او يوز سايز اوبجكت. تمام، اللي هو كانه البعد الاصلي بتاعه. تمام، فبناء عليه بتبدا ان انت تظبطها يعني باليوز اوبجكت سايز، او بدون يوز اوبجكت سايز. تمام، ده كده بمنتهى البساطه. تمام، ده هنا الفوجن او الكولون هنا بيبعدهم لك عن بعض اكتر، فبالتالي بتحس ان الموضوع بعيد عن بعضه، مش ملحوم في بعضه. فالفوجن هنا بيخليهم لك ان هي ملحمه اكتر او ملحومه اكتر مع بعضها. تمام، الانتربوليشن طبعا عرفنا زيادتها يعني ايه الدنيا فيها، ولكن يفضل ان انت تكون عامل سيجمنت زياده للاوبجكت بتاعك. تمام، عشان خاطر ما يحصلش فيه اي تشوهات. تمام، عايز تزيد هنا وما تزودش اكتر من 5 6. تمام، ما تزودش يعني، ده لو جهازك اللي هو الجامد يعني. تمام، طبعا هنا بيك باس، وده هنا الريكتانجل بتاعك، اسم الريكتانجل بتاعك او اسم اللاين بتاعك هيظهر لك هنا اهو. تمام، هنا لينك تو سبلاين لو انت عاوز، لو انت يعني عشان خاطر تحط اللاين او الاوبجكت على اللاين بالظبط، ما يبقاش بعيد عن بعضه. تمام، تمام جدا. ده هنا بقى ايه حاجات يعني اللي هو الاصدار بتاع البرنامج واللايسنس بتاعتك والكلام ده كله. تمام، طيب تمام جدا.
ده كده بمنتهى البساطه عرفنا ازاي ان حضرتك، وعرفنا كمان نجيب اللي هو الاوبن جاليري بتاعك وتختار اي اوبجكت او اي سويت بروفايل من عندك من هنا. تمام، اي شيب من عندك من هنا، بس طبعا الشيبس ديت ساده، فانت بتختار بتجيب كاميرا عندك، او عفوا تجيب عندك كورنيشه جاهزه، قطاع كورنيشه جاهز زي ما انا ما كنت جايب. يعني مثلا انا كنت جايب قطاع كورنيشه بهذا الشكل، تمام، وجاهز عندي وحطيته داير ما يدور على اللاين بتاعي. وده برضو ده كان الايه، ده كان اللي طالع من الجاليري بتاعتك، تمام، الموديل الجاليري بتاعك، تمام، وظبطت معانا بهذا الشكل. طيب الاوبجكت اللي انت استخدمته في الفوجن ما تستخدموش في فوجن تاني، عشان خاطر هيعلق معاك وممكن تلاقي ان هو ما بيظهرش معاك. تمام كده اهو، تمام جدا. فيعني يعني حضرتك تدخل الاوبجكت او تاخد منه كذا كوبي، مش انستنس، كذا كوبي على قد ما حضرتك عايز تعمل كرانيش لنفس الشكل. تمام، لو في عندك اكتر من كذا فوجن. تمام كده اهو، ده كده بمنتهى البساطه. ودي كده شكل الكورنيشه بتاعتنا، دي كانت كورنيشه تانية اساسا. ودي شكل القطاع بتاعنا اللي انا جبته من الجاليري. تمام، طبعا الماتريال طبعا سهل ان انت تعملها بماتريال تحوله اديتابل بولي وما بيختفيش معاك زي الريل كلون، او زي ما حضراتكم ما بتسمعوا في ان الريل كلون شويه ممكن، او بعض البلاجنز ممكن بتختفي لما بتيجي تعملها، مثلا زي بلاجن مثلا الارميد او كذا، لما هنشوف بعد كده ان شاء الله في المراحل الجايه. تمام، بتبقى في بلاجنز كده بتختفي مجرد ما بتقفل الفايل حتى لو انت مسيب. تمام، فانت بتعمل ايه؟ بتحوله لاديتابل بولي عشان خاطر ما يضيعش معاك او ما يروحش معاك. فانت ده سواء حولته او ما حولتوش بيفضل معاك مظبوط هو. تمام كده، ده كده كان منتهى البساطه درس النهارده. تمام، طبعا بقى قيس بقى عليه ان انت تقدر تعمل عليه اي حاجه. شكل الرخام مثلا، لو انت عندك مثلا شكل رخام او رسمه رخام مثلا ومش عارف تديها يو في ماب، او مش عارف تظبطها باليو في ماب، ده هيظبطها لك، او ده هيمشي لك اللاين بتاعك او البلان بتاعك حوالين اللاين زي ما حضرتك عايز جدا. تمام، بس شرط تزود السيجمنت زي ما اتفقنا. تمام، عايز تعمل اشجار، عايز تعمل طرق، عايز تعمل ايا كان اي تكرار في الدنيا حضرتك عايز تعمله، كراسي جنب بعض بشكل معين، كراسي جنب بعض متفرقه، كراسي يعني بهذا الشكل. تمام، ممكن حضرتك تعمل اللي انت عايزه وتختار بهذا البلجن. تمام جدا، تمام جدا، ممتاز. طيب نيجي بقى هنا لطريقه التسطيب. انا سبت طريقه التسطيب للاخر. تمام، دخلنا كده على طول، يعني زي ما بنقول كده اتخذنا في دوكه وما شفناش طريقه التسطيب. طريقه التسطيب انا هسيب لكم طبعا البلجن زي ما حضراتكم شايفين، هسيبه لكم مضغوط في الشغل في التليجرام، قناه التليجرام برضه هسيبها لكم في الديسكربشن بتاع الفيديو. تمام، طب تعالوا نشوف هنا بيجي يقول لك من 2017 تمام لحد 2024. تمام، يعني متاح من 2017 ل 2024. طب الريل كلون تقريبا كان اخره 21 تقريبا او 20. بعد 21 شكرا كده مفيش اي حاجه ظهرت للريال كلون لحد دلوقتي. تمام، فده يعتبر بديل كويس له، او يعني يعتبر استعوضنا كتير جدا، يعني بثلاث اربع بلجنات او سكريبتات مع بعض في بلجن واحد. تمام، او موديفاير كمان، يعني انت دخل لك في الباس دي فورم، ودخل لك في السويت بروفايل، ودخل لك في الريل كلون. تمام، ده غير بقى انه دخل لك في الاري وحاجات كده على الهامش، يعني شويه ايه موديلز كده او موديلنج كده على الهامش يعني. تمام، طيب طريقه التسطيب والله انا مسطبه دلوقتي على 2020. طبعا يفضل ان حضرتك تكون قافل الماكس وتيجي تقول له بس استنى بس نقفل الفايل الماكس. انا هسطبه مثلا وليكن 2015. طبعا 2015 عندي مش مفتوح. تمام، فهاجي اقول له والله هنا ران از ادمنستريتور. تمام، وهاجي اقول له يس، او هنا بيقول لك بليز كلوز ذا 3 دي ماكس فور انستليشن. تمام، فهاجي اقول له ماشي اوكي. انا تقريبا كده اعتبر الماكس كله اتقفل. تمام، فهرجع اجي اقول له والله تاني ران از ادمنستريتور. تمام، او اجري. تمام، يعني بمنتهى البساطه هتقول له والله اجري، نيكست، نيكست، بس انت كده سطبتها معاك. انت كده سطبت. هتروح على اي حاجه دلوقتي برضو قبل ما تحط اي تفعيل او كلام زي كده، بتقرا الانستليشن او الريد مي او الانستراكشن اللي بتبقى موجوده في الفايل التكست ده، بتفتحه بتشوف والله هو بيقول لك ايه. بيقول لك انستول
يعني انت مثلا انستول كي ستوديو فوجن النسخه كذا فور 3 دي ماكس كذا 20 كذا او 20 15 من اول 15 او من اول 14 لحد 24. تمام. بعد كده يقول لك ريبليس الكي ستوديو فوجن. تمام. دي ال او دوت دي ال او ان سي بروجرام فايل كي ستوديو فوجن 3 دي ماكس. طب تعال نشوف الكلام ده. بعد كده بيقول لك، بس بيقول لك هنا فروم ايه؟ فروم ذا فيكس فروم ذا فيكس فولدر. تمام. لان خد بالك انت حضرتك هنا عندك الريندر فيرجن. تمام. ولو دخلت هتلاقي في عندك دي. طب ما انا اخد دي واخدها كوبي. قال لك لا، مش من هنا. تاخدها منين؟ بتاخدها من الفيكس. بتاخدها من هنا من الفيكس. وتيجي تقول له والله اوكي، وتيجي تقول له طيب معلش يا شباب دلوقتي لما هنيجي نسطب، انا غلطت غلطه اللي هو سطبت ال 2018 لان انا كنت فاكر ان كان من 2014 ل 2024. هو من 2017 عفوا، انا فعلا انا قلت المعلومه ديت لحد 2024. طب انا عندي 2015 و2017 و2020. انا سطبت على 2020، يبقى سطب ال 2017. تمام. هاجي اقول له والله اديني مثلا ران از ادمنستريتور. برضه هقول له هنا ايه؟ اجري بمنتهى البساطه. نيكست انستول. تمام. وفينش. وهفتح هنا اهوت، هيجي يقول لي البروجرام فايل. هنا هيجي يقول لي خد الريبليس الكي ستوديو فوجن دي ال او دوت دي ال او من الفيكس فولدر ومش من الريندر فيرجن. لان هنا في ريندر فيرجن هتلاقي في عندك هنا اهوت برضو ايه؟ كي ستوديو فوجن دي ال او. تمام. فانت بمنتهى البساطه هتيجي تقول له انا هروح على الفيكس. تمام. 2017 هاتها كوبي، وروح على السي بروجرام فايل كي ستوديو اهي. تمام. وهقول له 2017 هنا بيست بمنتهى البساطه. ريبليس ريبليس. اقول له كونتينيو، وهفتح ال 2017 واتاكد اذا كان موجود ولا لا. طيب يا شباب هنيجي نفتح بقى هنا اهوت الكي ستوديو هنا اهو، زي ما حضراتكم هنا شايفين اهو كي ستوديو. وهتيجي تقول له والله اديني هنا اهي، وتقدر ان انت تعدل عليها زي ما حضرتك عايز. ادي البارامترز بتاعتك، تقدر تعدل عليها وتشتغل عليها زي ما حضرتك عايز. ده كده بمنتهى البساطه سطبنا البلجن، وشفنا ازاي بيتفعل، وشفنا ازاي نشتغل عليه. يعني ده كده بمنتهى البساطه. ان شاء الله يا رب تكونوا استفدتوا من المحاضره ديت. كده احنا يعتبر خلاص خلصنا البلجن ده. ان شاء الله هسيب لكم لينك التحميل في التليجرام، واشوفكم ان شاء الله في المحاضرات التانية الجايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.